يا مساء الورد أو صباح الورد على حسب التوقيت اللي بتشوفوا فيه الفيديو. النهاردة هنعمل كشري على أصوله. صحابي بيحبوا ياكلوه من إيدي جدا جدا جدا. وهو بيحب يتاكل في لمة كده. فأنا عملت النهاردة المقادير هكتبها لكم في صندوق الوصف، هقول لكم عليها دلوقتي. أنا عملت 5 كوبايات رز على 3 كوبايات عدس أسود، وعملت كيلو مكرونة وطماطم بقى، ودول 5 بصلات. انا بحب اضرب البصل في الكبة علشان خاطر يبقى يعني زي المحلات كده، يبقى مفلفل وبيبقى ناشف وبيبقى تحفة. انا هجيب حلة احط فيها كمية زيت حلوة كتير، يعني تقريبا ممكن نقول ايه نص كوباية مثلا، على حسب البصل اللي هنعمله. المهم هنحط زيت، وانا هقول لكم لان الزيت ده مش هيترمي. هنحمر فيه البصلايه، تفضل ايدينا فيها كده لغايه اما تحمر. هنشيلها بسرعه نحطها على مناديل. وبعد كده نقعد كل شويه نقلب فيها. هتفضل ناشفه معاكم لو اتبقى تاني يوم كمان. وبعد كده هنحط مكانها الشعريه. الزيت بقى لو كتير هناخد منه للصلصة. يعني الزيت لو انتوا شايفين ان كميته كبيرة هناخد منه في حلة الصلصة، وهنعمل الصلصة هوريكم دلوقتي ازاي. المهم احنا حمرنا الشعرية، نزلنا عليها بالرز المغسول. هنا بقى في تركاية. العدس انا مش بسلقه ولا بعمل فيه اي حاجة، ودي مامتي هي اللي قالت لي عليها. العدس بنقعه في مية مغلية تغطيه. بيشرب المية طبعا بعد ما بغسله، بيشرب المية وبيبقى مفلفل كده مع الرز، احسن ما بيستوي وبيعجن. نحط العدس في مية مغلية من اول ما نبدأ نعمل الكشري. تمام، اول ما نبدأ نحط البصل في الزيت كده ونسيبه بقى مع نفسه. خلاص هياخد الوقت بتاعه اللي هيتنقع فيه في المية المغلية، على بال ما بنحمر البصل وبعديها الشعرية وبنحط عليها الرز. بعد كده بقى بننزل عليه بالعدس زي ما شفنا، وننزل عليهم بالماء المغلية. انا البهارات اللي بحطها على الكشري: فلفل اسود وكمون، ملح، مرقة فورية. المرقة بتخليه طعمه مسكر كده معسل، طعمه بيبقى حلو قوي. تمام، ده الفلفل، وهحط شوية كمون صغيرين مش كتير، وهنحط الملح والمرقة بس، ونقلبه بقى لغاية ما بيشرب المية. بنوطي عليه خالص ونسيبه بقى يستوي زيه زي الرز العادي جدا، يعني مفيش اي مشكلة. بس والمكرونة بنسلقها سلقة عادي جدا زي المكرونة بتاعتنا العادية خالص. بنسلقها وبعد كده بنصفيها وبنرجعها تاني في الحلة مع شوية زيت او مع شوية صلصة اللي تحبوه، يعني تسيبوها من غير حاجة خالص مفيش اي مشكلة. تمام. بس يعني المكرونه اهي ما فيهاش اي حاجه، وادي الكشري يعني. بصوا خلصته لكم في 3 دقايق. ما فيش اسهل من كده. والله العظيم على فكره الكشري سهل جدا، بس اللي يعني اللي متعود عليه. تمام. خلاص كده الكشري زي ما اتفقنا غلي شرب الميه، هنوطي عليه ونسويه زي ما بنسوي الرز العادي جدا جدا جدا. ادي المكرونه ودي الكشري. خلاص. بعد كده بقى هنبدأ في الصلصة. الزيت انا خدته من الزيت اللي كان كتير مكان البصل، خدت شوية. بعد كده حطيت عليهم معلقة كبيرة توم مفروم، وهننزل عليهم ب3 معالق تقريبا خل. وبعد كده بقى هننزل عليهم بالصلصة. وعلى فكرة أنا اللي بعمل الصلصة دي في البيت، هنبقى نعملها إن شاء الله في مرة مع بعض. وطبعا دي لوحدها مش هتكفي، فأنا هجيب صلصة جاهزة هكمل عليها برضو، لأن الصلصة الجاهزة تقريبا بتبقى واخدة لون فبتديها لون أحمر كده حلو زي بتاعت بره. بس كده. بهاراتي برضو اللي بحطها على الصلصة، التركاية بقى اللي بتوديها في حتة تانية خالص خالص خالص: الزعتر. الزعتر المفروم المطحون. مش عايزه اقول لكم الزعتر ده بيعمل ايه. اكيد انتوا صلصه بره بتحسوا ان ليها تيست كده غريب. الزعتر يا جماعه بجد: زعتر، فلفل اسود، شويه كمون، شويه كزبره ناشفه، والملح. تمام. وهنقلب وهنسيبها برضو على نار هاديه خالص. وتتسبك مع نفسها، هي كده كده اصلا تقيله مش محتاجه. دي الكزبره على فكره. مش محتاجة انها تقعد كتير يعني. بس كده.
وخلاص. الموضوع سهل. وعلى فكرة يا جماعة أنا عملت حمص الشام، نقعته من قبلها بيوم بالليل وبعد كده حطيته على النار، اتسلق وخلاص، حطيت فيه شوية ملح وخلاص الحمص الشام كده اتعمل. هنا بقى هعمل لكم الدقة. جبت أي برطمان فاضي عندي، حطيت فيه معلقة مليانة توم، ربع البرطمان خل، ليمونتين كبار هعصرهم عليهم، وكمون وملح. بس كده، دي الدقة. انا عملتها هنا علشان خاطر يعني لما اجي ارجها احسن لي ما اقلبها بالمعلقة، يعني هتتخلط اكتر كأنها في خلاط كده. بس وطعمها طبعا اختراع جامد، يعني حاجة فظيعة كده. تمام. دي كده الدقة. الشطة، بصوا برضو انا عملت في نفس البرطمان ده، بس للأسف الكاميرا ما كانتش مفتوحة، معلش يا جماعة. آه، اعذروني. الشطة انا خدت تقريبا 4 أو 5 معالق صلصة كبار من اللي احنا عاملينها دي، حطيت عليهم شطة ناشفة جدا عادية. فلفل أحمر كان عندي في الفريزر، أنا بجيبه وبطحنه بشيله في الفريزر في برطمان، ورجيته برضو جامد وحطيته. هنا بقى الأكل بعد ما خلص، ادي الحمص، ادي الدقة، ادي الصلصة، الكشري، البصل اللي هو التقلية، الشطة هي ورا، المكرونة، وفي طبق حمص تاني جنب المكرونة. مش عايزة اقول لكم يا جماعة، مفلفل وطعمه روعة، حقيقي روعة والله العظيم، فظيع، لازم تعملوه. الكشري يا جماعة انا بحس ان هو لازم يتاكل في لمة، عارفين كده، تحسوا ان انتوا بقى في مطعم وحاجة كده، وصوت المعالق في الاطباق وترك ترك حاجة كده فظيعة يعني. اعملوه بالطريقة دي، ومستنية رأيكم في كومنت. اعملوا الصلصة، حطوا فيها الزعتر، حطوا المرقة على الكشري. كل الحاجات دي بجد بتوديه في حتة تانية خالص. البصل بقى ولا تحطوا فيه دقيق ولا الكلام ده، البصل بيقعد لتاني يوم مقرمش، بجد والله العظيم بيبقى فظيع. ما تقطعوهوش كبير، قطعوه صغير كده اضربوه. هنا بقى حبيت اعيشكم معايا اللحظة وتشوفوا المنظر ده كده وهو مفلفل وفظيع، يعني اللي هو انا جوعت. طبعا بقى اصحاب القولون لازم ياخدوا الدواء قبل الاكله الفظيعه دي الشنيعه. حمص بقى وعدس وتوم في الصلصه وحوارات وحركات. بس هيعجبكم. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك، ومستنيه طبعا رايكم في كومنت، وتقولوا لاصحابكم على القناه علشان يعملوا اشتراك وتكبر بيكم. وطبعا بعد الأكلة دي لازم كوباية شاي معتبرة تظبط الدماغ. آه يا رب يكون الفيديو عجبكم. دمتم حلوين. باي باي.